السلام عليكم ورحمة الله. اليوم الإخوان جبت لكم وصفة خارقة للمشكلة ديال الكحة ومشاكل الجهاز التنفسي عند الأطفال الربو. الوصفة كتكون من 3 المكونات. المكون الأول هو العسل. نحاولوا ناخدو 100 مليلتر ديال العسل حار، يكون عسل السدر أفضل. وعندنا 30 مليلتر ديال زيت السمسم الخالص، وعندنا ناخدو 15 مليلتر حتى 20 مليلتر ديال زيت الحبة السوداء الأصلي. كذلك سنأخذ الزيت العطري للزعتر 5 القطرات. نقوم بمزج الجميع، ونأخذ بالنسبة للأطفال أقل من 3 سنوات نصف ملعقة من المجموع صباحا ومساء، وكذلك يعني من 3 سنوات إلى 10 سنوات يعني فما فوق نأخذ ملعقة صغيرة صباحا ومساء. هذه إن شاء الله كفيلة بعد يومين من إزالة جميع مشاكل الجهاز التنفسي